معانا حاجز الفرح بشاليه، تمام، شاليه الشروق، تمام. اليوم خلص ربنا قدر انه ازفها شهيده، ازفها شهيده. وبنفس الوقت بنفس اليوم وعدنا بعض. لما هي لما نحن نوعد بعض نحط اصبع باصبع زي هيك مع بعض زي هيك، قام حد وعدني، وعدنا بعض انه ما عمرنا ما نترك بعض الا الموت اللي يفرقنا مع بعض. وفعلا هي الموت اللي هو فرقنا عن بعض. أخذ مني فرحتي وأخذ فرحة بنتي، أخذ فرحة عيلتين هذا الاحتلال مني، أخذ أعز ما أملك، أخذ أولادي.